الخلافة العباسية. اسسها ادريس بن عبد الله من النسل ديال النبي صلى الله عليه وسلم. هرب من العباسيين، السموحات، هرب من العباسيين وجا للمغرب، بايعوه الامازيغ، بايعوه، دار فاس عاصمة وبنى فيها المساجد والعلم اللي كنشوفوا دابا باقي لحدود اللحظة. ثم ادريس الثاني كمل بناء الدولة ونظمها، سقطت بسبب التفرقة بين المدن والمنافسات القبلية. المرحلة الرابعة، الدول الاسلامية الكبرى في المغرب، الدولة المرابطية ما بين 1040 ميلادية و 1147 ميلادية. أصلهم من الصحراء، يعني قبائل لمتونة يعني من سنهاجة، باش نكونوا شوية المصطلحات باينين. بالنسبة للدعاة للإسلام الصحيح والمذهب المالكي، أسس يوسف بن تاشفين مدينة مراكش سنة 1070، ووحد المغرب والأندلس وانتصر على النصارى في معركة الزلاقة 1086 ميلادية. دولة قوية في الدين والعمران عفوا. الدولة الموحدية كذلك 1130 و 1269 ميلاديا على الفترة ديالها، أسسها محمد بن تومرت من سوس.